السلام عليكم الاخوان، تبارك الله عليكم، تحياتي لكم جميعا. المهم الاخوان، الفيديو هذا كيهم بزاف الناس اللي بغاو يجبدوا الفلوس ديالهم من تيك توك وما عرفوش كيفاش، او ما جاهمش الكود في الرقم ديالهم. هانتوما خوتي تبعوا معايا الشرح. هانتوما نضغطوا على ثلاثة ديال الشريطات، نجيبوا الاعدادات والخصوصيه، غادي نجيو للرصيد. بعد ما ضغطنا على الرصيد، دابا انا راني درت واحد السحب، نضغطوا على هذه الهدايا live. درت انا واحد السحب، الناس كيسحبوا ما كيجيهمش ال message، ما كيتوصلوش بال message. ها هي فين سحبت اخوتي، ها هي كنضغطوا عليها. فين هو الرقم باش يمكننا نجبدو غير بهاد الرسالة غير من تيك توك، بلا ما كاين لا ما كاين الخوت لا سميتو، ماشي ضروري انه يكون جايك زعما ال message، ممكن تكون تحرقت لك la carte ولا شي حاجة، ماشي مشكل. ها انت هو الرقم المرجعي، ها هو عقلو، هو فيه 4 الاصفار في الاول وفيه التالف في 115. ها هو خوتي، ما تنساوش like و abonner. ها هو فين راه، شوف يلا تبارك الله عليكم، ما تنساوش j'aime و abonner خوتي.